بسم الله. أول شي بنجيب القالب ونوزع فيها كمية منيحة من جوز الهند. هلا بنحط المقلاية على نار هادية، بنذوب فيها 125 غرام من الزبدة، وبعدها بننزل نفس الكمية طحين 125 غرام، بنخلطهم مع بعض، وبعدين بننزل لتر حليب تدريجيا ونحن عم نخلط. بننزل عليها نص كاسة سكر وبنضل نحرك لبين ما يثقل عنا القوام. هذا هو القوام اللي بدنا اياه. بنطفي النار، بننزل عليها 8 غرام فانيليا ونخلطهم مع بعض، وبننزل الخليط وهو سخن شوي شوي. بنوزعها بهالشكل وبنحطها بالبراد ساعتين ثلاثة لبين ما تتماسك. بنجيب الطاسة، بنحط فيها كاسة كريم شانتيه وكاسة مي باردة بوز، وبنخفق. هاي هي النتيجة بعد 3 دقايق. هلا بننزل الكريمة على الخليط بعد ما برد عنا، ونوزعها بهذا الشكل. بنجيب كيس نحط فيه شوية بسكوت وبنطحنهم، وبنرش عليهم البسكوت، ونخليها بالبراد تقريبا ساعتين بتكون جاهزة.